90% من الناس بقى دلوقتي بتدور على عربيات تكون سعرها رخيص مستعملة وتكون اوتوماتيك، عشان السواقة المانوال صعبة بالنسبة للناس، او بالنسبة للناس اللي لسه بتتعلم، او بالنسبة للبنات او السيدات يعني. فتلاقي بنسبة كبيرة بيدوروا على عربية تكون رخيصة وتكون اوتوماتيك، وطبعا يعني العاملين مع بعض ما بيتوفقوش، لان العربية الاوتوماتيك بتبقى اغلى من المانوال، فانت بيبقى الثمن اللي معاك محكوم، انت محكوم بيه، وفي نفس الوقت عايز تجيب عربيه اوتوماتيك عشان المانوال انت مش هتعرف تسوقها وتبطل منك، ومحتاجه في الزحمه وغير الاولاني والتاني والتالت والحوارات دي. فالاوتوماتيك مريح، انت هتجيب الدي تشيل رجلك من على فرامل العربيه تمشي، هترجع تجيب الار العربيه تمشي، وبنزين وفرامل وبس. فالناس كلها بتدور على عربيه اوتوماتيك وتكون سعرها رخيص. انا في الفيديو ده هقول افضل العربيات الرخيصه. في عربيات طبعا كتير اوتوماتيك غاليه لغايه ان شاء الله 6-7 مليون جنيه. انا بقول العربيات الرخيصه اللي انت تقدر تشتريها، وفي نفس الوقت قطع غيارها موجوده وكويسه هي في الاوتوماتيك. وانا برشحها على الرينج الفلوس اللي هو اصلا من 55 او من 60 الف جنيه وانت طالع لحد مثلا 120 الف جنيه. طبعا الرينج ده في ناس كتير بتقعد تدور فيه وما بتلاقيش، تلاقي بقى بعربيات ب 200 و250 و240 و300 وكده. فاول عربيه نبدا بيها هي الكيا برايد السيدان، وبعديها الكيا برايد العصفوره. الاثنين في منهم اوتوماتيك وهم موديلات التسعينات، وبرضه سعرهم حنين الى حد ما. بعد الكيا برايد والكيا سيدان معانا الهونداي اكسل، وبعد كده الهونداي اكسنت. دي في منها اوتوماتيك ودي في منها اوتوماتيك. الاثنين كويسين وقطع غيرهم موجودين، ويعني سعرهم يعني حنين، وقطع غيرهم كويسه، والعربيه نفسها مش غاليه. بعد الهونداي اكسل والهونداي اكسنت في النيسان صاني ال 99 في منها اوتوماتيك، شكل القديم خالص 99 شكل القديم. في بعد كده التويوتا كورولا 95 زي اللي ظاهره معانا على الشاشه دي، 95 و96. في التويوتا كورولا عيون اللي هي بيقولوا عليها تويوتا عيون، برضو زي اللي ظاهره معانا على الشاشه دي، موديل 2002 او 2001. في الانترا الشكل القديم خالص اللي هي 98 و97، برضو زي اللي انتوا شايفينها دي، هي قليله شويه بس برضو في منها اوتوماتيك. في معانا السكودا فابيا اللي هي الصغيره شويه دي، موديل 2004 و2005. في الرينو كيليو في منها هاتشباك، وفي منها السيدان برضو في منها الاوتوماتيك. في ال 405 هي عربيه قديمه شويه، بيقولوا عليها العربيه بتاعت الشرطه دي، برضو في منها اوتوماتيك الى حد ما كتير، برضو هي موديلات التسعينات. وفي منها الفينات برضو سعرها مش غالي لو حد بيفكر في العربيه دي، او العربيه دي مناسباه يعني عايز يجيب اوتوماتيك، هي في منها اوتوماتيك. في بقى اللانسر باتا اللي هي موديل 95 و96. وفي بعد كده نفس الشكل بس اختلاف بس شكل الفانوس من ورا، الكريستاله 97 و98 و99. بس الكريستاله ممكن تكون غاليه شويه، ممكن تعدي ال 100,000 جنيه او 110 120 في الحدود دي على حسب ايه حالتها. بس هي في منها اوتوماتيك. في برضه عربيه قديمه شويه اسمها لانسر، بيسموها لانسر عيون صفيه، يعني على اسم، يعني على شكل صفيه العمري، عشان هي العربيه وشها من قدام شبه، يعني عامل شكل الحواجب كده. فصفيه العمري كان ما علينا يعني من موضوع العويص اللي انا هتكلم فيه ده. هي موديل 90 او 91 او 89، مش متذكر بالظبط، بس هي يعني هي الموديل بتاعها كان في الرينج ده. برضو في منها اوتوماتيك وعربيه كويسه لو برضو حد بيدور على عربيه في الرينج ده. معظم العربيات اللي قلتها بقى في الفيديو دلوقتي يتراوح سعرها تحت ال 100,000 جنيه، ما عدا عربيتين ثلاثه هم اللي ممكن يكونوا معديين ال 100,000 جنيه. يعني ممكن التويوتا كرولا عيون، والتويوتا ال 95 96 والكريستالا هم اللي ممكن يكونوا معديين ال 100. اي عربيه ثانيه من العربيات اللي قلتها دي هتبقى في حدود ال 100 او ال 90 او ال 95، وفي منهم عربيات ممكن تعمل 70 او 80 الف جنيه. في عربيه برضو نسيتها، الكيا سبيكترا، هي هتبقى شكل السيفيا كده بس احدث منها 2003 2002، برضو في منها اوتوماتيك. والكيا سيفيا برضو 99 و2000 و2001، برضو الرينج بتاعها رينج ال 80,000 او ال 75، وعربيه كويسه. انا بالنسبه لي عربيه محترمه يعني،
وفيها تكييف والفتيس بتاعها اوتوماتيك، في منها بنسبه كبيره اوتوماتيك كتير لو حد حب يدور عليها. فانت من الفيديو ده اختار العربيه اللي تناسبك في، او شكلها عاجبك او حجمها عاجبك، او انت محتاج هاتشباك او محتاج سيدان، او شوف اللي انت عايزه اللي هيناسبك او يناسب مراتك او هيناسب اختك اللي انت بتدور على عربيه تناسبه. شوف الرينج الفلوس، وما تقولش اصل ال 100,000 جنيه ما يجيبوش عربيه اوتوماتيك. لا، العربيات اللي انا قلتها دي عربيات كويسه وقطع غيارها موجوده وشغاله لغايه دلوقتي ومنتشره في الشارع وكل الناس بتشتغل فيها وفتسها اوتوماتيك. لو عجبك الفيديو اعمل لايك واشتراك في القناه، وما تنساش تشوف الفيديوهات اللي فاتت والفيديوهات اللي جايه.